وان شاء الله علاش لا لا يديروا كاس العالم في الجزائر. هاي جات déjà la Coupe du monde، سمعت باللي جابوا الكاس الحبيبه، هذيك الكاس شحال الحب ذهب يا خو، بصح أنا لابس الفضه، نحب ذهب بصح ما لبسوش ذهب للنساء. المهم ذهب ما جاش في وقتها، mais هي ذهباني شابه. المهم ياك ça va، وان شاء الله علاش لا لا يديروا كاس العالم في الجزائر. هاي جات déjà la Coupe du monde، سمعت باللي جابوا الكاس الحبيبه، هذيك الكاس شحال الحب ذهب يا خو، بصح أنا لابس الفضه، نحب ذهب بصح ما لبسوش ذهب للنساء. المهم ذهب ما جاش في وقتها، mais هي ذهباني شابه. المهم ياك ça va.